السلام عليكم. اليوم نديرو حريره تاع الجريوات، رطل تاع جريوات، زوج حبات زروديه، طماطم، بصله كبيرة وحبه بطاطا وفصوص ثوم والرند. ديرو زيت، ديرو زوج مغارف ما نكثرش. ديرو بصل، ندير كلشي في هاد المرة. فرغوا كامل. ديروا كروية، ونديروا فلفل احمر، نخليهم يتقلاو شوي. ديروا ملح، دركا تقلى الخضرة، تقلات. نلوحو طرف الدجاج، ونمرقو بالمسخون. دركا نخليوه يطيب. دروك طاب، نرحيوه، نحيلو هذا، خلاص هكذا نرحيوه. من بعد نحطو نلوحلو شوية vermicelle من الفوق، نقلبو على النار خلاص درك رحيتو، درك نعاود نشعلو ونلوحلو vermicelle واحد زوج مغارف. هاي الحساء نتاعنا وجدت، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وصحة والهنا.